السلام عليكم، Azul، bonjour tout le monde. هاد الايامات راني je me suis rendu compte باللي كان بزاف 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 الناس الحراقه، هما la plupart c'est des clochards، قاعدين يستغلوا في le manque d'information par rapport la nationalité française. وراني درت لكم une vidéo ما عندهاش بزاف بالنسبة لواحد الانسان اللي كان يقول باللي الجزائريين اللي زايدين قبل 63 عندهم نفس الحقوق كيما الفرنسيس تاع فرنسا. هذه راه قلت لكم باللي c'est une intox. هاد السيد هذا بغى يصيدكم، يتمسخر بكم، يعطي لكم في المعلومات خاطئين. واليوم رانا مع السيد هذا اللي داير une page في تيك توك اسمو كريم، كريم ما على باليش كريم واش. En tous les cas قاعد يحكي على les anciens combattants. نسمعوا ترى واش راه قاعد يقول. بسم الله. السلام عليكم خويا، راك في فرنسا، راك في الجزائر، راك في المغرب، في تونس، خويا بعد ما غلق. اسمعوا مليح، ها arobase كريم tiret 8 75 000، donc 75 000، c'est pas la peine يكون un savant ولا باين باللي هذا هو يدور، باللي هذا الحراق هذا، هذا ال clochard هذا، باين باللي هو يدور في نواحي تاع باريس. اسمعوا ترى واش قاعد يحكي. بعد ما سكروا ال site الاول راني عاود جبت لكم site جديد خاوتي، efficace 100%، جماعة décret خاوتي، جماعة مراسم تجنيس. Bon، هذا غادي يسيدكم. قال لك انا اللي حكم les archives nationales تاع فرنسا. اي واحد يحتاج معلومات، soit يكون ancien combattant ولا carte nationale ولا اي حاجه، la recherche راهي بوبلاش. بصح attention جماعه، ما تخليهمش هاد les clochards هادو يطمعوكم. خاطر ماش علاش هو يقول لك la recherche راهي بلاش، يطلب الاسم تاع مواليك، la date de naissance، et cetera et cetera. بصح ال problème qui va se poser، يقول لك درك ندير لك تفتيش اخويا، لا كان لقينا، لا كان ما لقيناش. واحد ما قال واحد c'est gratuit، بصح لا كان لقينا automatiquement نتفاهمو. Donc اي واحد فيكم اللي راح يتصل بهاد les escrocs هادو، automatiquement موش راح يطلب عليكم الصوارد، راح يخليكم مدة شهر ولا شهر ونص. بعد ساعة يعاود يتصل بكم يقول لكم راني لقيت ال décret تاعكم. وال décret هذاك automatiquement راح يخدم لك ورقة بال micro Photoshop، يسجل الاسم تاع مواليك ويقول لك voilà هاو ال décret تاع مواليك. كي تقول له اعطيهولي، يقول لك اعطيني 5000 اورو ولا 6000 euros. Alors attention، هذا قاعد يصيد فيكم، c'est un menteur وما عنده حتى معنى. عندك جدك خدم وقت فرنسا. Voilà، يقول لك عندك جدك خدم وقت فرنسا. الجزائر كامل راهم خدموا وقت فرنسا، الجزائر كامل. راكم تشوفوا هاد الايامات فرنسا كيفاش قاعدة تحارب في الجزائريين وتحارب في المراركه وتحارب في التوانسه. L'essentiel قاعدين يحاربوا وصعبوا لنا الكواغط. ناس عندهم الجنسية فرنساويه وعايشين في فرنسا، ولادهم فرنسيس، يجيو يخدموا les pièces d'identité تاعهم ولاو يحتموا عليهم كامل un CNF. جيب CNF تاعك، ما عندكش CNF vous n'êtes pas français. Donc هذا قاعد يتمسخر بكم، هاني قلتها لكم. هو il est en train de se foutre de votre gueule. C'est n'importe quoi. مع l'Indochine خدم في الالمان، خدم partout، المهم. Voilà، خدم مع l'Indochine، خدم هضرت les clochards، خدم partout. ما عند Vous savez, ce n'est même pas ce qu'on appelle un professionnel du métier. واش خسر عليكم؟ خسر عليكم مصور le site تاع les archives nationales تاع باريس، وهذه تاع الاخر كيف يقولوا له تاع les anciens combattants. هضر معكم زوج كلمات كتبهم في ورقة وحفظهم، وشغل داير روحو باللي هو كلش باش تتصلوا به. قال bon مادام يدير التفتيش بلاش، تبعثوا له les coordonnées، هو ما يدير لكم والو. يا لو كان تبعث له 100,000 coordonnées، هو واش راح يدير؟ هو راح يجبد العدد. تاع الناس اللي déjà مسجلين، ويتمسخر بكم، يقول لكم voilà رانا لقينا فلان وفلان وفلان، هاو البيان. C'est pas vrai، ويكذب. هاد les listes هادو راهم موجودين في le journal officiel، ماهوش هو اللي لقاهم، موجودين، غير يقراهم برك ويكذب عليكم ويقول لكم مواليهم اتصلوا بينا وحنا اللي جبدنا لهم les décrets. Donc هذا اللي مسمي روحو كريم، arobase plutôt @Karim-8 75000، هذا c'est un voleur باش يكون عليه. عنده carte combattant ولا عنده carte nationale ولا عنده livret militaire، carte militaire، هادوما ثلاثة خاوتي. Bon، هادوما ثلاثة. La carte nationale d'identité اللي تخدمت قبل 63 ما يستعرفوش بها خلاص. La carte militaire راه يقول لك voilà، ها درك نشوفوا droits des anciens combattants. Voilà. Droits des anciens combattants et leurs descendants. Voilà. Bon, voilà. واش يقول لك؟ Quels sont les droits de leurs anciens combattants et de leurs petits-fils؟ Ah. Bon. Pardon. Bon, l'acquisition de la nationalité, etc., etc., etc. Alors, remboursement, une inflation, durcissement. Bon. Bon, wesh قالك؟ En vertu de l'article 21.14.1 du Code civil, la naturalisation est accordée sur proposition du ministre de la Défense. À l'époque, هادو نحكي لك في عام الخمسينات، هذيك راحت. ويقول لك là encore, aucune disposition législative ne prévoit de faciliter l'acquisition de la nationalité aux descendants d'anciens combattants. دين الرب كيفاش فرنسا راهي تقول لكم ما كانش منها، وانتوما تروحوا تبعوا لي ال clochard هذا، ال clochard هذا وقاعد يقبر فيكم باش يدي لكم الصواب، صح؟ او يقول باللي واش يقول؟ يقول باللي ندير لكم تفتيش gratuit، بصح المعنى تاعها ندير لكم تفتيش gratuit، كي تعطي له هذوك المعلومات بعد ساعة واحد شهر ولا شهر راح يعاود يتصل بكم ويكذب عليكم ويقول لكم مبروك عليكم ان لقينا ال décret. تقول له انت عطي لي البيان، يبعث لك ورقة مسكانيه يقول لك هذا هو ال décret. كي يخدموا مع 1000 عبد، الاول ما يقبلش، الثاني ما يقبلش، الثالث ما يقبلش، خاطر ماشي الجزائريين يقول لك عطي لي بيان باللي الورقة تاعك صحيحه. بصح في les 1000 personnes هذوك لازم يتيح في 4 ولا 5 من الناس يكونوا نيه، ما يديروش في بالهم باللي دعوه مزوره ورايحين يخسروا صوارد كبار مع هاد les clochards هذا. Alors attention، اللي موالف يتبع ce كريم هذا، كريم هذا ما عنده حتى n'a rien à voir مع la paperasse هادي، c'est juste un simple clochard يحوس ي escroquer الناس. Attention، هاو نكمل لكم la vidéo. هو خويا خديدي اللقب تاعك هاو ال site خاوتي خدام، راني شريته بالصوالد خاوتي، شريته بالدراهم، يعني ماهوش حاجة تاع gratuit، d'accord، تسمى efficace. ارواح خلي لي اللقب تاعك خويا في commentaire، ولا كي تلقاني فاتح live ارواح خويا خلي لي اللقب تاعك ونشوف لك gratuitement خويا، même décret. نهار اللي يقعد يدير live تقدروا تقولوا له consulte Schengen، او يقول بلي كريم هذا c'est un salopard un escroc، d'accord، نبعثه لك gratuitement، d'accord خاوتي، اعمل لي abonner وارواح. او قال لك نبعثه لك gratuitement، يكذب. نهار راح يتحصل على المعلومات تاعكم، راح يخليكم تصبروا واحد شهر، شهر ونص، بعد ساعة يعاود يتصل بكم يقول لكم راني لقيت ورقيكم. هذا هو le piège. تقول له انت اعطيني، يقول لك انني خاطي، راني مخلص انا بالصوارد، لازم على الاقل اخاوتي اخاوتي. علاه هذا فارغ الشغل، il est là pour vous rendre service, c'est pas vrai, il est là pour vous escroquer, d'accord. هذا بالنسبة la première vidéo تاعي. Live راني فاتح live، سلام. Voilà، هاكم لقيتو، هاهم حاطين لهنا. Bon، pardon، نعاود. Voilà، كريم تيك توك هذا. Attention. Nous allons passer à la deuxième partie. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. اليوم جينا نوضح لكم أكثر وأكثر فيما يخص قضية الجنسية الفرنسية للجزائريين المولودين قبل 1963. Donc هنا parce que جاتني اسئلة كثيرة على الفيديو اللي فات، وكاين بزاف الناس يحوسوا يعرفوا كيفاش يديروا، وكاين الناس اللي راهم في البلاد وما عرفوش كيفاش يديروا. Donc حنا باش نسهلوها لكم، اليوم جبنا لكم حاجة جديدة واللي هي هذا ال site اللي راكم تشوفوا فيه هنا في live. هذا هنا الا راك في البلاد تنجم من البلاد تشوف فيه، بشرط هذا ال site c'est payant، غادي نفهمكم من دروك. هنا يليق لك une carte Visa ولا ماستر كارد باش تخلص l'abonnement تاعك، c'est عام وقيله ب 30 اورو ولا 28 euros. Donc الناس اللي ما عندهاش وتبغي تشوف تنجم دير بيناتها، يديروا بيناتهم ويخلصوا على حسب، والله ما على باليش شحال راه، لا 30 اورو ولا 20 اورو ولا حاجة كيما هكا. Donc مبلغ رمزي وتنجم تشوف به ماشي غير خطره، تشوف به ليك وشحال من واحد. هذا ال site الا لقيت فيه الاسم واللقب تاع الوالد تاعك وتاريخ الازدياد، parce que يحطوا فيه même اللي عندهم، يحطوا فيه اللي عندهم nationalité française وهما مولودين في الجزائر، اللي عندهم الحق فيها. Donc هذا الا لقيت فيه، donc 100% عندك الحق باش تطالب. ونزيدكم حاجة واحدة اخرى، الناس اللي ما تلقاش في هذا ال site الاسم تاعها، donc ما تقطعش لياس، لازم لك تزيد تشوف في Pierrefitte، parce que Pierrefitte c'est l'archive nationale، تما وين la base كيما نقولوا. صح، الا لقيت تما عرف باللي تما c'est 1000% تديها. الطريقة باش نزيدو نوضح لكم الطريقة السهله. وما تنساوش كاين الناس، هو يهضر على Pierrefitte، ما جبد لكم على possession d'État، ما جبد لكم على l'article 47، ما جبد لكم على politique تاع فرنسا. En plus de ça يجبد لك على الناس اللي زايدين قبل 63، يعرف فيك، يقول لك Pierrefitte. Pierrefitte واش فيها؟ Pierrefitte فيها 7000 واحد تاع الناس اللي تحصلوا على jugement d'admission قبل 63، 7000 واحد، و les listes راهم موجودين en ligne، كيما مثلا تاع الجزائريين من عام 1861 حتى العام 1926، هذوك ماهمش موجودين في فرنسا، راهم موجودين هنا في الجزائر، يقدر facilement الواحد يتحصل عليهم. Donc attention، ce monsieur هذا قاعد يبيع لكم في الريح. السهلة والاقرب هي انك ترسل extrait de naissance تاعك، تاع الوالد تاعك ولا الوالدة ولا الناس اللي راها intéressée باش هي بروحها تحوس، ترسلها لكاش واحد يكون هنا في باري وهو ي déplacer. يكذب عليك، ما تحتاجوش واحد يكون في باريس. تروحوا le site تاع les archives nationales، تكري un email، بعد ما تكري un email تكتب لهم، تبعث لهم المعلومات، ما تحتاج لا نقمه لا والو. تبعث لهم المعلومات تاع جدك ولا تاع بوي جدك، nom، prénom، et cetera، fils de et de، وتكتب لهم من تحت باللي comme quoi vous êtes à la recherche d'un décret de naturalisation. يجاوبوكم في 4 ايام. هذه بالنسبة ل Pierrefitte حاجة سهلة ماهله. ما تحتاجوا ال clochard هذا، ما تخليه يتمسخر بكم، ما et cetera et cetera. Donc هاني هذا كنا مع كريم، دركا رجعنا مع مصطفى 0149. Alors faites gaffe، حتى من الفرنساويه تاعو باين c'est un blédard، c'est un blédard، يكون من الجماعة c'est sûr اللي حرقوا راحوا لفرنسا وكلش من هنا، ما قدروش يخدموا قد قد، لازم داو معاهم les défauts تاع البلاد. كي لحق لفرنسا، فرنسا ما عدلاتوش، بالعكس ملي كان في الجزائر ي escroquer en dinars، ولا دركا دورها escroquerie en euros. وما يهموش فيك، هو l'essentiel ينحيك الصوارد وخلاص. لاش تخدم لك ورقة مزوره؟ في باري راني نقول لكم هو يديبلاسي يروح l'archives nationales Pierrefitte، جاي في Saint-Denis، la fin تاع la ligne 13، مترو 13. مترو 13 كاين deux directions، la fin تاعهم اللي هي كاينه وحده Asnières-Gennevilliers والزوجة Saint-Denis، تروح في Bon، de toute façon دركا ما نضلوش نعاودو نكرروا نفس الحاجه. هذا الانسان هذا قاعد يكذب عليكم، وعندكم هذا وهذا، c'est la même chose، كيف كيف، في زوز في زوز. السلام عليكم. هاكم تشوفوا، هذا كريم والاخر مصطفى، راهم في زوز يتمسخروا بكم، خاسرين عليكم غير زوز كلمات، نتوما ما على بالكم والو. اي واحد يحتاج يروح sur le site internet، راني راح ندير عليها une vidéo تاع les archives nationales، نعتلكم كيفاش تكريو l'email تاعكم، كيفاش تبعثوا الاسئلات، ما تخسر روحك، ما تريسكي ما والو. السلام عليكم.